راف هكا ديريكت. Coucou tout le monde. Hey. J'espère que vous allez bien. J'espère que nous sommes là. Alors, j'ai une nouvelle vidéo. C'est une vidéo. Épilation, routine épilation. Oui, ça fait des années. Genre, débute à la chaîne, mais je n'ai pas routine épilation. Oh. درت انا روتين ابيلاسيون انا ما درتهاش. ابخي هي عمركم علاش ما درتها باسكو لا ميثود ما تبدلتش لي ميثود ما تبدلوا لي برودوي بكري تبدلوا برك لي برودوي تبدلوا. الوغ نبداو قبل ما تبداو ليبيلاسيون لازم لابو تاعنا تكون نقيه. لازم بون نقيه ماشي معناتها دوكا دوشتي خرجتي من الدوش تروحي ديري لاسيغ نو ابخي لابو تاعك تتقشر ماشي مليح. جو ديغي تدوشي الصباح وعشيه تيبيلي تقدري مي انا جو بريفير غدوه من داك ولا المهم 24 اور ولا اذا ما قدرتيش تستناي الصباح دوشي وعشيه ايبيلي باش لابو تاعك تريح ما تكونش اغيتي وتزيدي تكمل تكون تخرج من الدوش لابو تاعك تكون طريه. لازم تكون بيان اكسوليي ديروها غوماج ابخي نبداو نديرو لاسيغ الكوماج باش بون لي كوماج هذوك اللي تشروهم سي فري كو ملاح مي الكاسه شوفوا الكاسه ما كاش خير من الكاسه ما كاش نكذب عليكم لازم تكيسوا تدوشوا وتكيسوا لازم بالكاسه تحكوا بيان لابو تاعكم باش لاسيغ ما تحكمش في فوالا في لابوما تحكم في الشعره ديريكت وتجبدها. الوغ كي تكونوا حتيبيليو دو بريفيرونس لابو تاعكم يكون فيها والو ني زيت ني كريم طون حتى حاجه فوالا باش لاسيغ تشد لكم بيان سور في لي بوال. دوكا بور لي برودوي نستعملهم ليبيلاسيون قلنا لكم نبداو من الفوق ونهبطوا. بور لو فيزاج انا نستعمل ما هذا الشيء جبتي كاع الكبه تاع الخيط جبتها ديريكت. انا نستعمل الخيط صافي شحال وانا نستعملو بس باش تعلمتها ما انا من داك نديرو مي يوجعوني صبعتي. شفت بزاف لي فيديو يوتيوب باش تعلمت شفت كيفاش نستعملو ولا تعلمت ودرتو. نستعمل دي فوا هنايا فوق الحاجب منا في الحاجب مازال ما سيتوش خفت نهرب يدي ونطير حاجبي بلا كيما ندير فوالا اون بليس انا ما عنديش بزاف هنايا نحي كالكو روبوس باللقاط ماشي حاجه هنايا كالكو شعرات ونخليهم نسمع تقول لي دوك انت هذو شعراتك ما تنحيهمش علينا بس نخليهم هنا شعرات خفاف ما يقلقوش ما يبغوش ما نحيهمش مي سينو هنايا نحي بالخيط و دي فوا نستعمل هذوك لي غازوار دوك الجايين تاع لي شينوا هذوك جايين كولوري جايين بلاطين هنايا ولا هنايا جوست باش لابليكاسيون تاع لو فون دو تان ولا تاع الماكياج تاعي تكون بيان سينو ما نديرهاش دائما ما نديرهاش دائما. دايوغ اذا على بالكم وين تلقاوهم قولوا لي نحط لكم اون فوتو هنا باسكو حوست عليهم ما لقيتهمش كنت نشريهم من الجرف مي ما كاش ما لقيتهمش انا حاولت ما لقيتهمش. وانا نستعمل هاد العفسه اللي جايه بيزار وي كاين شوفوا كاين بليزيور تيب كاين هادو لي غوسور اي فوالا هذا شوفوا ندير هكا واخا ندير هكا وندور يوجع هكا وندور نو ماشي بزاف كاع بوغ هاد لا بارتي ما يوجعش ما يوجعنيش. نقول لك انايا حاجه نقول لكم حاجه ما تضحكوش عليا كي ندير هذاك ولا ندير بهذه ولا ندير بالخيط شوفوا ندير واش ندير بون يوجعوني هنايا الخناني بداو يزيدوا يعني يدمعوا والخناني بداو يزيدوا سي با بوركوا مي المهم انا ندير بهذا هكا ونطلع نطلع هنايا جيت في هاد لابارتي ما تمشيش ماي فيس باسكو عندي دي بوطون سينو كاين دوطخ كاين واحد اخرين اللي هكا جوبونس كبير على هذا سبيسيال بور لو فيزاج. عندي اون كوبين تستعملو فريمون قالت لك فريمون يعجبها نحيلها لي بول تما بيان بالك ان جور نسي ندير في مون فيزاج صح بور لو مومون ندير الموستاش. الوغ درنا لو فيزاج اي دوكا ندوزو لا بارتي كور. Oui, pour le corps, on va les aisselles. Bien sûr. Pour les aisselles, نستعملوا كيف la même méthode انا وياك. لا سير هذيك. وي لا سير. مي قبل ناخذوا شويه تالك دائما نشفوا هذيك لا بارتي سورتو في لي زيسيل باسكو نعرقوا ايتو تاخذي شويه تالك ديريها في هذيك في لي زيسيل ابري وليت اكسبير بغيت نعرف ديريها في لي زيسيل ابري tu prends هذا التريك. انا عندي هذا لاباري شوف سير تاعي ندير فيه هاي كيفاش تجي راهي ديجا فيها لاسير بالسباتول نديرها. انا نحب لاسير هذه اللي تيبس هادو اللي جايين هكذا شوفوا جايه بون يتباعوا هكا باكيه هذه تاع ستاخبيل يتباعوا هكذا عندهم بليزيور كاين بليزيور
كاين هكذا واحد اللي يجوا هادو حجرات كاين لي بتيت بول هادوك هكايا اللي يجوا هادو ما اون لي ا reçus من عند لا مارك لا فيديو لي بي سبونسوريزي سي با د لا بوب ولا سي جوست كو لا مارك اللي يستعملوها فوالا كونتاكتاتنا وبعثنا لي برودوي الوغ قلنا درنا لوخر فوالا صافي دي زاني ولا نستعملها سيت بلان دو سيت بليزيور مارك تاع لا سير و اشاك فوا كي نجي نديرهم جو با قولوا لي نتوما كومونتير اسكو صارت لكم نابليكيها كي نجي نجبدها تتكسر لي سوفريت باش تتكسر لي ونحصل فيها سوفري على خطره لا سير تاع سوفري على خطره ديريكت لا سير تاع ستاربيل elle est super bien parce qu'elle est élastique مكتوبه ديجا تكتب لكم باللي سير الاستيك تما ديروها تنوها تنشف شويه تشد روحها ابري تجبدو ما تتكسر ما والو سيتها في دي بتيت بارتي سيتها في دي لارج بارتي كيما لي جامب اي تو اي جي جامي يو دو بروبليم معاها ديك نجبدها تتنحى فوالا بون il faut pas ديرو il faut تعرفوا كيفاش تستعملوها ما ديروش اون كوش تري فين وين ما تقدروش تشدوها لازم تكون كوش شويه رقيقه وفي لي بور تخلو باش تشدو فوالا كيما قلت لكم عندي انا باغي هكايا نحط فيه يتريقلا من هنايا نشعلها نخليها تسخن دوك تشوفوا في لو كليب تولي حتى تولي شغل عسل ابري جو لابليك نستناها تنشف ابري جو تير هادي نستعملوها حنا بور لي زيسيل des fois les jambes des fois mais beaucoup plus les aisselles beaucoup plus les aisselles وانا les jambes oui هي ما نستعملش بزاف pour les jambes ما نستعملش pour les jambes هي pour les jambes elle utilise pour les jambes نستعمل هذوما لي رولون هذه كيفاش جايه بون ندخلها الخيط هكذا ابخي بلي كارتوش يجوا معها هاد لي كارتوش هكذا تحطوهم لداخل تسخن برونشيها هاوليك تبرونشيها منا تسخن وان بليس تشوفوا وراهي لاحقه تنحوا هاد لو تروك وديروه هكذا وتحطوا فوقها لي بوندلات هادو لازم لكم لاباغاي و لي بوندلات البيضاء هادو انا هادي جاتني فاسيله ابليكي باسكو ما نعرفش ندير بلا سير الاخرى مازال ما تعلمتش ندير بها بيان بس ما تعرف ندير بها غير مني لا تمبيراتور ما تعرفش تكونترولي لا تمبيراتور بقى نقعد نستنى نلقى روحي ضيعت بزاف الوقت جوست باسكو انا ما مازال ما تعلمتش نديرها بيان مي جو بونس هذيك اون فوا نتعلم نديرها جو بونس هذيك خير سينو كاين لي رولون انا لي رولون كنت نستعملهم العباد اللي كيما انا لي رولون نستعملهم بور لي برا لي رولون نستعملهم بور لي برا انا نستعملهم لي برا ولا لي جامب باش تشوف هكا دير وتنحي انا تعجبني هذيك لي تيبز نحبها دوبي تزاني قلت لكم نستعملها اشاك فوا نعاود نشري دي بتي باكي هكا تاع ماشي موافا نشري هادو الكبار شوف نشري هادو الكبار ما تلاقيتش بهم هذا ما كان نشري لي بتي ساشي هكا تاعهم في لافوار تاعهم وي في لافوار نلقى لي بتي ساشي ولا هادوما لي كوب هادوما هكايا الحجرات هادوما نديرهم يذوبوا وفوالا اون بليس تشد سوبر بيان جي جامي يو دو بروبليم معاها الحمد لله فوالا الوغ هادي بوغ ليبيلاسيون استعملت مام تاني كنت نستعمل لي بو هادوما تاع نير بون هذا غير ما شريتو بون هذا شحال ماهوش بزاف تاع نير هادوما اللي يسخنوا في الميكرو اوند نعجز نروح نسخنها طيب بيرسون اللي ما عندهاش ميكرو اوند ما هذه كيفاش تجي نعجز نروح حتى الميكرو اوند نعاود نسخنها نعاود نجي هذه باغ كونطخ هذه كي نستعملها غير بور لي زيسيل هذا ما كان جامي سيتها بلاصه واحده اخرى باسكو انا جامي درتها elle est bien انا تعجبني مي ما فاش ديروا بها جوست بور لي زيسيل ما سيتهاش في لي جامب ولا باسكو ما باليش ما جاتني ما تشدش شعر قصير ما تشدوش لازم يكون شويه طويل باش تشدو هذه فوالا قلت لكم انا جو بريفير لاباراي اذا تقدروا تشرو ان اباراي وتشرو ان بو هكايا سي سوبر بيان ايكونوميك باسكو ما تسحقوش بزاف جو بونس هذا باسكو هاد لي بو ملاح مي شغل بزاف اشاك فوا تقعدي تخدم 180 الف ولا 200 حاجه مالا هذا فعلا هادي دير تشريها على ضربه وتقعد لك واشاك فوا تشري غير الاخرين تقعدي تشري غير في لاسير لي بو اذا شريتي ان بو كبير يشد لك سوبر لونطون فوالا كيما قلنا لكم اون اي دي ادابت دو سير نستعمل لاسير بزاف دي فوا نستعمل غير انا عندي اون الرجي ما نحملهمش في مي جون غير نديرهم يبدا يسيح لي الدم ماشي نجرح روحي مي يبدا يسيح لي الدم و جي اون بو تري سونسيبل
الوغ جيفيت نديرهم في مي جامب مي سينون دي فوا هكا كي باغ اكزومبل عنديش الوقت باش ندير لاسيغ ولا خليته يطول من بعد ما كفانيش الوقت باش ندير تو ليسونسيال كوم على بالكم دي فوا ماشي دائما نستعملوا لي ريزوار تاع فينوس فوالا دوكا لابري ايبيلاسيون واش نديرو Après l'épilation, نستعملوا هاد البرودوي هذه سي اون لويل ابري ايبيلاسيون تستعملوها تشيتيو ابري تماسيو يروح لكم كي يقعد لكم شويه لاسير على لابو تاعكم ديريها تنحيها باش تنحيها ما تقعدلكش باسكو ما كاينش كيفاش تنحيها باغ وما جاياش تنحوها هكايا وزالي ابيمي فوتر بو ولا تجرحوا روحكم الوغ هذه مليحه ولا نستعمل لي لانجات بوست ايبيلاسيون هكايا نمسح بهم هذيك لا بارتي لي زيسال ولا لي جامب ولا نيمبورط كال بارتي درناهم بون ميم ما دزناش على اون بارتي لو مايو على بالي قلنا لهم لي زيسال لو فيزاج تو كي قلت لكم لو كور سي كلش لو كور جور ميم لو مايو سي لا سير is your best friend is your best friend علاش قلت لكم ميم كي يكون شعر قصير تشدو بيان سينون غير ما بديت نستعمل هذه سي اون موس ابري ايبيلاسيون de la marque Starpil qui m'a dit qu'on a récemment reçu un stock تاع la cire plus هذه c'est une nouveauté ما كاش عمل بلي عندهم هاد لي برودوي قلنا c'est une mousse après épilation hydratante وثاني نقول لكم بلي تنقص النمو تاع الشعر ما نقدرش نقول لكم اسكو تنفع ولا ما تنفعش باسكو غير ما بديت نستعملها بيان سور حتى يجوز ان موا ولا باش نشوف كي نشوف ان ريزولتا انا نزيد نهضر لكم عليها بيان سور نقول لكم اسكو مليحه ولا لا مي كيسيون هيدراتاسيون عجبتني ترطب بيان مور ليبيلاسيون نحس لابو تاعي بيان هيدراتي واحد لو بوين ما هضرناش عليه ابري ما نستعملوا هذوك نحيو ليكسي تاع لاسير اي تو نستعملوا هذاك لو برودوي تاع ستاربيل باش ما يزيدش يعاود ينوض الشعر وشنو هذيك طمن شنو تاع الشعر هذيك سي سونسي لا موس خلعتيني روحي الفتله المهم ابخي واحد 2 جور ولا 3 جور يفو اكسفوليي بون راح تدوشوا كيما باينه يفو بيان اكسفوليي باش ما يجيكمش باش لا بو مورت ما تجيش على الاخر باش ما يدخلش قعدوا مداومين على ليكسفولياسيون باش ما يجوش لي بوال انكارني voilà. Parce qu'il faut exfolier les poils incarnés parce que la peau morte تقعد والشعره تنوض تحت la peau morte alors ما تقدرش تخرج وي فوالا تما il faut exfolier تقشير لازم عليكم تقشير الكاسه تولت الكاسه كاسه قلت لكم الكاسه بون كاين دي غوماج ملاح مي ديروا بالكاسه ومن بعد ديروا غوماج الاخر فوالا كيما قلنا لكم جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو كنا عاوناكم كاش ميثود سواء تاعي ولا تاع بسمه اي لي برودوي تاني ان شاء الله يكونوا عجبوكم اذا سيتو لا سير ستاربيل قولوا لنا تحت في كومونتير اذا عجبتكم سينو اذا عندكم دوطخ استوس جيمري بيان نعرفهم اكتبوا لنا تحت في لي كومونتير كاش ميثود ولا كاش حاجه ما قلناها لكمش ماذا بينا بيسك حنا ندير لكم لا فيديو ليكم عاونونا نتوما تاني وعاونوا بعضكم في كومونتير فوالا اي هذه هي تهلا في راحكم ونتلاقاو في البروشين باي باي